أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بفلول سورة غافر على آية ورو أنين ورولا تمومنا على كافكو هو الذي خلقكم على لمن صوت مية لدا من تراب كالبون دي بانكو بلا ولم ألفا ما آدم دا كابون دي بانكو بلا ثم وكولا من نطفة أنا تلفنان دا كالبون دي منيو بلا ثم من علقة وكولا يلكنترو ثم يخرجكم طفلا وكولا سنال فونتين دي الدين دما ثم لتبلغوا أشدكم ألك كولا نياما هنفو ألي بالوكيا ثم لتكونوا شيوخا ألا بلو سكنتني ونياما هنفو أليك كيبا كتولتي ومنكم من يتوفى من قبل دول بالكونو والكفال جن ووچو كسي ولتبلغوا أجلا مسمى أيالي دانين كما ألس تربلوا رنفواتو لا من تولا أي من لندي أليكو ألا سيواتو مولتي ولعلكم تعقلون دوبيين أليو ميرفو ألسي حكيلو سوتو هو الذي يحيي ويميت أتألك كندي أندروك أكفاروك فإذا قضى أمرا نين أكيتي تقول درم فإنما يقول له كن فيكون نين أكيتي تقول من كافار درم كه إسو كوجي أكتا ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله فيمم مولج منك يوسبا يوياك ألا آيولتو أن يصرفون منياتني بكودي لا تونيا لدون الذين كذبوا مني فنيندروك بالكتاب كتاب له وبما أرسلنا به رسلنا أننا نكيل ريا ملكي منك مني والفنيندي فسوف يعلمون سن والبنالون له إذ الأغلال في أعناقهم تمومن كلهم بانول بترالي كامولتو والسلاسل أنني جلول يسحبون إبي كورنتولا نوني جلول لدنباكون إبي كورنتولا نوني جلول في الحميم جي كاندو كونو ثم في النار يسجرون وقولي سنيجاني دنبال جهنم من كتو أكوليات باكل النية لم يتنتين أكا مسوكو لنبالت مونغن تعالى دانا فوق أكاتاجي ثم قيل لهم وقولا سنافويكو أينما كنتم تشركون الفيمول يجي تندين بان الترنون الك فلان كفياك من دون الله على قولا قالوا إسافو علي ودين كراتو ضلوا عنا والفلتن له بل لم نكن ندعو من قبل برجنين بيك سنتلنا من كليركه بك باتركه شيئا فهو فن له كذلك على كل نعمة يضل الله الكافرين على كافر دم في البنتيا كن ولا نعمة كافرين ولا نعمة ذلكم بما كنتم تفرحون نم جولة فين سابو كمل الترنون عليك كنتاني كو جوكي كم منكم في الأرض بانكوكونا بغير الحق تونيا تنوكم وبما كنتم تمرحون أنين الترنون عليك كم بايا دمال ادخلوا أبواب جهنم الدين جهنم بندا لولا خالدين فيها البك لدام على التي جهنم كنوا بئس مثوى المتكبرين فانور لا تابلا في المية لنكو أجوية تباك فاصبر وتيس سبر إن وعد الله حق على الله دود ومتونيا التي يتسبر وكان فإما نرينك بعد الذين نعدهم إن سيدك لا جيرين دي نوفيم الدولة لنكي لا هدي منا أو نتوفينك ولا نسيفا جن جيرندرو بكلا فإلينا يرجعون يسألونكو إبيب مرنا كنانتي على الكام ولقد أرسلنا رسلا من قبلك نكيلا ريامول كيل جنة محمد بن على منهم من قصصنا عليك دول بيجي نول فويله ومنهم من لم نقصص عليك دول بيجي من ولو فويه amun dago manto kilariya molu kita kan ikanne wo kilariya mo dolu ye walla ko fo kila nyima e dolu bije man walla ko fo kila nyima e kato haniya jibe kila nyima be kila wato mena dina dolu be kerin
islamu man fe wo fe fo walla ko to misalin fe ko bodi simbe nyamin wala meta islamu fa jato ti bar ni ko dina tiolu e kam islamu kam min ni wala mu al yahudu ni nasara al damma wala ma anim kila ni min be dinkra killing to ay wulda mala kewdanu al qur'an e annabiyum wal minu fo bake e jama ba e bota family fula dimbaya fula damala to dimbaya sabo kilim fa don ibrahim la dimbaya lu ala al yahudi karo anin al arabu karo annabiyum wal minu fota e jama ba bota wolo to bari min siyata bake al qur'an wal annabiyum wal al yahudu luti yo kilare amol nata mulu kanna dolu fo kilaye aman dolu fo kilaye wala koto minti woto kilare amo dolu bijele minnu yalon ko imam walla kuma fo kila nyimaye anno alqur'ano dum atete kuma fola mimman soto woto nyinno mo kusoto rengoti wa ma kana ila rasulin bar nyimman da kilare amo kiliye ayati bi ayanin anin ayasina sitama shir sambano nan afanwe إلا بإذن الله فنن على الدنيا وإذا جاء أمر الله نن على لوات وسيد على قوة دورن قضي بالحق كيتي وكنتم مولتي متونيا كن وخسر هنالك المبطلون تينيار لالو وكيتي تبلاتو إتولك كسارة وخسر هنالك المبطلون الله ألد الذي من سلمات جعل لكم الأنعام atele nyimbe yangulu dada ayimbe yangulu ke aliye litarkabu nyinkama alsesele be yangulu nyunukan litarkabu minha alsesele dolukan wa minha ta'kulun ay dol dada nyinkama alse wolu domo nin ayo katin na dolu ka foye ko suwo man nyando mala bawo ala ko ay suwo dal pour ka sele akam bari ko koto manke ni ka bu subo haram tale bawa ko ko ngabe yang dol dadali ngabe yang dal dol bije alka sele wol kan dol bije alka wol dom selen kan fon min belorim bake wolum suwoti nyonko mo anu wasibat walakum fiha manafi'u nafa jama baliye wo be yang lakoto walitablu alayha hajatan fi sudurikum annu nyin kama fanan sula ba min bal si sol kono alsifutano wala nin wo be yang lukan wa alayha wa ala alfulki tuhmalun o be yangolu kan anin kulungolu alkalla dunu kulungolu dunu je ni lota jando mandindoro nyin ayo be diamo la wato minna nyabo fen wanin atondi dunuram fen tamaram fen mimbe tariyari mbaka betiyari mbake tintingo kan wolum be yanti tintingo kan wolum be yanti wala misalin be nyonko mollomu misalin be falollomu misalin be suwollomu wotumo wollomu tamaran kende kendol di tintingo kan atondi nina tabba kono kulungol minnu kede da misilmol dun jama ba itol man bambang ba kono ba kulun da dala no wasifal bari manto min nata wolum kila ngim manto yi man sata lay wirkinte yale dila firin wala dila ila wirkinte ya kalafa la kalafa ado hanbi man futa adango to do bi modol kamera ko minno ka fa la ilaha illallah muhammad wadda malam kila mantol di hani mo nata kila nyima la kiyo tumola kanafo bebe kila mantol la kono woto ne ngibe kawa kubalum num woto mo barbi ni na da silen kam fen wala min bembulu wala warate sembo warate tariyata nyata katambi falol ni suwol ni nyonko molla yo walakum fiha manafi'u nafaqatan baliye o beyan wala karola ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم نعم ويريكم آياته على بالي جيرين دلالة آية لولا فأي آيات الله تنكرون على الآية جمال بيالس من نكر كافكم يمن كي تونيات أفلم يسيروا في الأرض فيمن تام بانكو كمبان فينظروا إناجي بيروغ كيف كان عاقبة الذين من قبلهم مولو لبن تنيا ديل من نات جنن إتولو بناله واللبن تنيا ديله كانوا أكثر منهم واللبسياتي تلتي وأشد قوة أن إسمبو لفنا ورتيتي أبي ديامو كي كم مولو من نيه وتمبولا كاي تندي لكم من نات جنن ألتول بناله واللبسياتا لتي أن إسمبو ورتيتي بري فنكو جنجا ولا كارولا دنيا كونو bi mole siata wotuma molu ti kene ba control la karola
yo nomin fana yetu atharan ne nomin tu banko o atharan fil ardi la nomi ya tu banko kan wala warata itolla noti wala ala kadiyamu kila nin molmi o wato wala sembo warata katambi kila la o molta ni min besirin wo tembola fama aghna anhum barasake nya walni la o sembo manne nafa ما فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون يترنوا كمين ببرابي من نفا ما دام على من ترجي من سون على لا أدي بلنتالا فلما جاءتهم رسلهم بالبينات كبير كلا ريامون دليل قيول ناتي كان فرحوا بما عندهم من العلم لندو من بيت البلوغ إكو كان ينتفيل وهاك بهم ما كانوا به يستهزئون يجدوت من نووناتي سنتو باو kilari amol ke kili kana bule an kan kato kono balanta wole toli amire munor lale de sembole be bulu e gidota o kilari amol la silolla woya tinna ibe jutrimmin na konin kilari amol kan fanal man so yan kan kato mbal so woyan kan kato na te so wala ka haka bi ma kanu bi yastazun falamma ra'u ba'sana yimul kabirin tumomin yenti ala yan kan kato ya be so anate kan tumomin na قالوا إكنافو وتمولكو آمنا نتولي مانيات بالله وحده على لا دما دورن كفرون يا كنيامي وكفرنا بما كنا به مشركين أن دون كافر يدفرنا بفلان كفيار منا نوم وفلان كفياك منا نوم فلم يكن ينفعهم إيمانهم إلى الإيمان من نفع ينفعهم إيمانهم إلى الإيمان ينفعهم إيمانهم إلى الإيمان من نفع لما رأوا بأسنا kabiri yenti ala le yan kan katoge sunnatullah innum ala siloti allati qad khalat min ibad fi ibadihi sunna sifa min tambita ala jongol la minnu balanta ala wa khasira hunalika al kafirun kafirulu wulu kasarata wo dinkratol nin soro dante gan soro bine ka fay ko suratu fussilat akoto wala minti faram fanso imame ka fu karana ka fu ko faslun faram fansal bijan fusilat wala minna ta kana faram fanso ke nyimbe fula damin to ni ko do mandil mira la karola ke ba kinne bi yemi ala ka fa ko Hussein amanke Hussein ta muso nin ko mu ka ba mena tishida ke ba ya da wala ke ba dal kende ke birin kafirul bata minnu balanti bata kila la karola ma yel mandino enu minnu be kila noko wali kala fala doron e jahal ta bote Hussein kiya kai ko dukara ita e diamu ba diama fa ko dukare anyin ko bula be ko sama falu taranginna kabirin Hussein na da kila nyima kan sallallahu alaihi wa alihi anyin ka kai ko na tingin kale itele bete ila batunya wala bete ata ba foi fala batunya katu ni atar misalin fe ko fala batunya wala bete ata mila ni tebina batunya ko ten sambala nan e ka ala min batu wala fe shata ba foi fa wala ka ala min batu ke ba yinin karol lallalan fen ko kan tondi kila nyima yinin ka kai te do artol dum alka ala min batu ala jella ma kai shata ba akai ni atar misalin fe ko masibo late kan ku kolemba late kan mi anan ko mobe ke bulo karna alka jamale dani akeba ya bulo tilin santo aka membe santo ko wala dan yo banni wo man na yingelandi meson ka to wala dano la tentin doron banni ku kolemba late kan don kan bulo tilin nka min dan ho be santo so ala nata yin soro jindi kila nyima kan ka faram fanso ke aye ke ba nyi moy wato mina murunte ka ko Muhammad kamin fode niya tara lota amun ni arabu be Cairo leti adogamu makan kol fon jato e Cairo let nin alima la no ala dukar ala bula anin akam bukato akamin fo mali Cairo let nin atol malla ala fili jedo baraka mol kilmin kan no lota wato Cairo monsieur ko kila ni mai ate kortele wala ate na be yin kuma si wa fol yo soro ni hanibi abe itandiro kala nako al-Qur'ano gindo nin arabu kamala manki arabu kamala fesayati de amanke ka foko arabu la fesayati atina al-Qur'ano gindo nin arabu kamala bara al-Qur'ano gindi mu'min ka wo mu arabu ta ala kamu arabu ti nabe di amala be kitabo di la nyanta di la nin arabu kamala pour yin kamay sa asmol fahamunde katu ala kay ko katu ninga yin al-Qur'ano gindi kan nin kan koten na tendun ila mul ba fole ko minan ila yin kitabo ta faram fansa la nyaba ida famu arabu ti la al-Qur'an kitabu min gita ka woka kenin arabu kamal
Yo ninga soro folo bismillahir rahmanir rahim na folo ala to la nema la man so min kanema daful be ma kanema liman ya mulma atelum dunya lil akhirah ne mutiyoti ha mim ala le alon ala sulu min tinyin harfu fulolla tanzilun jindir fenna minti min arrahmanir rahim kabo man so bala min nema la ti daful be ma nema la daful be kan am nema la ti wonya ma fanan liman ya muliya كتاب نيم كتاب لتفصلت آياته يمنا آيو فرم فانسا قرآنا كرم فنم عربيا نين عرب كامل أول ميان كابي كويرين لقوم مولي يعلمون من نسك ألونات منياتنا كتا عرب كامل بشيرا ونذيرا أنا تكبس سيوندرو لك أنك مثلا دروك فأعرض أكثرهم برمول جمابا أعرض أكثرهم مول جماباناتي كودي فهم لا يسمعون إمانك مويرلاتي وقالوا إكنافو محمد يكو قلوبنا في أكنة نتولسون دمول ده ولو بيوبي ما بورين أبايا لكونا بما بورين مما تدعون إليه فين كان إكان كلمنا مشون دمول ما بوري بكا موينو وفي آذاننا وقرن تلو الفنان بتكرين ومن بيننا وبينك حجاب سترول بنيتي من بكي موين بكي فاعمل وتبارا إبه من بكي كان إننا عاملون تلفنا ببارو كي كان كي نالا من كيكا قل كلا فويكو إنما أنا بشر انتم مولتي مثلكم كو البنيامين يوحى إلي ألك وحي لجندين كان faram fanso men bi yewlo mo naali be kam moyato wokola ala kana wahyo jinden kam baro wahyo kamine fanam fonyi ama fon tele feshiyata ama fo tolle feshiyata aka fole ko annama ilahukum ilahun wahid ko altulu almari mari kilindam malati bele mo be mo ala jongalati fastaqimu ilayhi albe tilin kalo wo alay wastaghfiruhu ala dani junube kafarola وويل وتيانكن كتو للمشركين بمولي من نسفلان كفياك ألا لا الذين ولوا مولت لا يؤتون الزكاة من بك جاكودي وهم بالآخرة هم كافرون والبكافرين للآخرة لا وتاكمونكو جاكبو بليا ومفلان كفيالتي باو jako mutunku walti misilmiya tunku kono wo tunku nyantale aytama walanna ko ngajenta mbita ayul mina kabako walladhina hum lizakati fa'ilun alike molti minni alonko ibe do ku kala pour nyen kama ise jako walladhina hum lizakati fa'ilun woto mol minni alonko ibe ka jako bo wollum fulan kaf wolbe fulan kaf mol kono andi man la akhirah la innal ladhina amanu mu'minu limaniyata wa amilus salihati yakun maluke لهم أجر غير ممنون جول بيمي علنكو أتكنتلا قل كلا فويكو إنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين هل تلدون فعل بكافرية لما نسول مي بانكو دا تلفلا وتجعلون له أندادا ألك فلان ولك ألالا أي بانكو دا تلفلا ألك فلان ولك ألالا ذلك رب العالمين منسو مي ووكي ولو مدافع البي كلولا منسوت وجعل فيها رواسي أي بركون كولوكي بانكو ينكا منو كاكي أسباتين درامتي كو جرافيتي بجنيامين من فوقها بانكو كان سانتو وبارك فيها أي باركو كبانكو كان وقدر فيها أقواتها بلونيا واتو كينيا مميبي أيابي يقدر بانكو كان في 4 أيام تلناني حكيفي سواء للسائلين ينكا ينتين كارلالي نبانكو لداشي تلفولا تلنا نيوها كيكون الناتا لقول ممي بيتوبتو ثم وقول السواء إلى السماء الناتا كركر وكساملا وهي دخان آتر سمس سيمالمو قال لها وللأرض انكو سانو نمبانكو أكوب سانو نمبانكو يكو إتيا طوعا ألنا ديا كان أو كرهان ولا كويا كان كو لفت بانكوينا ديا كان سانو نا ديا كان ولا ألنا كويا كان قالت أتينا طوعين طاعين إكاي كون ناتله ديا كان كويات يلفت من ناتي ولا نيام فقضاهن على نات السماء 7 سماوات سمور ولا له في يومين تلف لها كيفه وهو في كل سماء أمرها سموسا أي لكو بكيكو أن ينتكل نيامين أي وكا أبون تسوسا من ينتكل جاهم بكي وزينا السماء الدنيا دنيا سانتو ننسى من بيجيتين ngawonyi nyandi bi masabiha lololla wa hifdha
ngake tankal fendi fanan ذلك تقدير العزيز العليم ننمو سمبتي منصوم مسمبتي وتي أملنا باتي ننمو على قولو يقدرنيات فإن أعرضوا برنيا ترمولي كو دي لإيمان سنكي نو ميت محمد فقل أفو إيكو أنذرتكم غالي مثلا لصائقة ينكن كتي كل ولا كما كمبال مثل صائقة عاد كمين يوكة عاد كل وثمود أن ثمود كولو إذ تمومن جاءتهم الرسل من بين أيديهم إلى كلا ريامل ناتي ناتي ولو من خلفهم أني يقوم له كافويك ألا تعبدوا ألكان فنبت إلا الله فألا دم درون قالوا إناتا فويل كلا ريامل لو شاء ربنا نياتر على لفتك كلا ريامو كينا لا أنزل ملائكة تنوى بملائكة لجندلة فإنا بما أرسلتم به كافرون ntoldem kafiriya ta fennale yaliki minna ningale nyin ayo moitentin kafiriya be kasabati no mo kuntu mi alon ko dante manke aye ime dante aye alaji be don kilariya mon nate kayenda la koyolu ko kana fembatu fo ala e ko kilariya mon ko minana alatina malaikol kila ntoli woto inata aliki minan kafiriya ta kafiriya be kasodon fonin dante role keta يبرن تولنا فرلاندون كارو والمكافر تاتردن تيمن كي فأما عاد بر عاد كل فاستكبر ولي فم ورال في الأرض بانكوكا بغير الحق تونيا تنوكا وقالوا إتول عاد كل كافكم من أشد منا قوة جمال السمبو ورلان تولتي أولم يروا فيمن ينجي أن الله قال ده الذي خلقهم من يدا هو أشد منهم قوة ولا سمبو ورتيتي وكانوا بآياتنا يشهدون عندي كنت أنت على الآية ويكولوا كريا فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا فنشما با من كما كان با بالانينا بفيرك فيرو لسمب كلهم كان في أيام نحسات نحس اللون بالولا لنذيقهم ينكما انسي ننندي لنذيقهم عذاب الخزي دويا ينكن كتول في الحياة الدنيا ين دنيا بلو كنو ولا عذاب الآخرة الآخرة ينكن كتول أخزى ولا دويا نملو ورتا وهم لا ينصرون عن ديتني ديمان باو ين دنيا ينكن كتول لا مول شيء ديمان ولا بل سافهن مول ميديما بارفون شما سيفين ولا ننكو كتا نو سيفال بر الآخرة ولا تجيو وأما ثمود بر ثمود نقول فهديناهم نتالا نقول كندله فاستحبوا العمى إنا تفنكنتيا كانوا على الهدى كندو كند نكند سلو دي لبالي تولا في تفنكنتيا كندو في ليجي فأخذتهم صاعقة العذاب يعني كان كتو سايكا كل ما ناتي متى الهون مية فيها بما كانوا يكسبون إلى بولا بارو سابو كملا ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون منو ألين سلنالتي كونوا أول كيسان لأندي كتا على سلنالتي منو الإيمانيات كونوا أول كيسان لأندي كتا ألين سلنالتي ويوم ليمير اللون لدي يحشر أعداء الله إبي على جول كفلا نيوم بوركي كن إلى النار كتا دمباكا فهم يوزعون إبي تريان لكي فرشي كوي تا دمباكا حتى إذا ما جاءوها إكتاول نيامهن فننتو ومن يفضل دمبالا شهد عليهم سمعهم وابصارهم كنت بو فاي كله اتلولو الى موير لامل سيسيديا اني نيالو سيسيديا وجلودهم يسوفول فرنسا سيسيديا بما كانوا يعملون فن ترنون اكمن بار سوفو بيلا يبميو من قال على كوتا با مومي بيري تانديلا ودين كرا جاني بتالا ديمباكون ولا تننا حديث البيجي من كاي تانديكو sufol somanda ni wulita janni kata sufol be kan nengo le dande ka fay ko itele ben sambal dimba ko ne hakilo tude iten nengo itele be sufo be do na dimba ko ne she hakilo tu wala yatinna suba ni wulita doron yefan kontibo wala ni be la le yefan kontibo kabiri wulita suba ngam kuma jamal fimbe tama ni jawmat yin kamma kontibo o binala le wote bayla mume wa qalu li juludihim wa lika fay sufo le ko lima shahidtum alaina muniyatinna البسيدي لم تل كنا ينكو لتنتين قالوا السوفو لسافويكو أنطقنا الله على لين تلدي يا من الذي أنطق كل شيء من سو ميالونكو كتلك فيهم ميبيدي يا من وهو خلقكم أن دونتي على لي هلدا أول مرة بدين سنيا فلو
وإليه ترجعون أندون ألب مرنا كتاتي على لكم وما كنتم تستترون ألتل من يمير النون أن يشهد عليكم سمعكم كألم ويرلم البالسيدي على وأبصاركم أنين ألنيا البالسيدي على ولا جلودكم أندون ألما مير فننكو السوفو البالسيدي على ولكن ظننتم برالي جيكول شتو أن الله قال لا يعلم كثيرا مما تعملون أمن جما بال فنتو ألتلك من بار ذلكم ظنكم ولم ألج جيكوتن الذي ظننتم بربكم اليمين شتو ألا لكرولا فأدراكم وللناس فأرداكم وللناس لحركي فأصبحتم من الخاسرين النات لبن كسارة مولكم فإن يصبروا وتشرعي بالدنبال كنا نيسا بارتا بالدنبال نياتلو نيسا بارتا ساني والنار مثوى لهم دنبال ميتادلاتي وإن يستعتبوا نياترنون يلانجر دانتي كبرا سيلام يدوماندين فما هم من المعتبين من كموت موسى من اللانجر متوالون وقيدنا لهم قرنا ناتدنيول بدن دي بلا فزينوا لهم ولا كان يندروك ما بين أيديهم من بيناتو وما خلفهم من بيكوملا وحق عليهم القول ينكن كتو كم ونات حكيا إما في أمم قد خلت من قبلهم إكتكو من طول من تنبت جني بلا ينكن كتو كم حكيا تينيامين من الجن والإنس جن والنمولتو وينكن كتسيفا لفران حكيا نمول ما إنهم كانوا خاسرين إتولفلي إبين ناتك كسار جملت وقال الذين كفروا من كافريات إكافو موليكو لا تسمعوا لهذا القرآن الكان القرآن لمي والغوا فيه التلنين القرآن بكلا لعلكم تغلبون دوبي فالسانو كلا نيما نيا بالقرآن وكرنا نيا لسايب فلول مني أنا كوي بيسون تالا نين القرآن كرنا باكلا منو بلانتي كتاد النكال لما يا كديه باكل نين كرنا لكرة ني بسيلة تل منو كنا لما يرو يسافون يوكو إبدا مندول كنا جانكوتا كده kabiri ya jibe nyin ko be kala dur abe batani la bake fe iko sila woto nin alqur'an karana alqur'an karama fananga disco ma wala mi fana kuma min se mol tulo kisa alqur'an o karango moyola akamunun toro mi alon ko tolo kaje ko mi toro to mo kayro ti bari malon ifan fe wala na ka fuko مول منو كافريا دي كافوكو الكاني لما ين القران ولا التلونو كي لغو كي ننتبو من القران بكان دوبي فالسانو فلنذيقن الذين كفروا مول منو كافريا الكم بولن عذابا شديدا ين كان كتول الميا لونكو ابد من دين ولنجزينهم ان بني جولا فنان اسوا الذي في جوما لا كانوا يعملون اترنم اكمن بارا اتولي جوما من بارا مبي جولا لا من تفندي من بارا ذلك جزاء أعداء الله ولم على جول لجوتي النار لهم فيها دار الخلد دمبا داما سوبي دمبا كونوا جزاء بما كانوا بآياتنا يشهدون نم جولتي ترنون إكا كوريرو من كنت على الآيو لولا وقال الذين كفروا هو ينكن كتو تمولي كافو مول منو كافريا دي كافو عليك ربنا ماري أرنا الذين أضلنا من الجن والإنس دكاريني داني مين تلفل الجن والنمولتو وفلولي تندين نبان نجعلهم تحت أقدامنا بلورن دا من جيب كنديرن باك غنا لو يتولو كان يكن سيغول يقتل ليكونا من الأسفلين تلسكي دوما لانكولو تي بلورن دا من جيب دمبال بيجي دمبال بكاندول بيكي كافو علي دكار من ينفلين دي فون ناتا يندين كراتو ولدين نبان غنا ولندين غنا لو يكنجان إن الذين قالوا ربنا الله ning ayo min kanata tin aya dima ba qur'ano be dia bari ning ayo ata fon dia ta ba innal ladhina qalu rabbuna allah ning ali alama ning hakilo la tulu fen ko la malam arabul ka ngal al udhunul musiqi tulu mi alon ka be ko music fen ko ako innal ladhina qalu mul minnu ka foko rabbuna allah ala al mumarid yemoyde mul minnu ka foko ala al mumarid ثم إلى فوق ولا استقاموا إتلنت على الممارد وكولا إتلين تتنزل عليهم الملائكة ملائكة كجين وموصفة لكم كافويكو ألا تخافوا ألتلن كان سلا
ولا تحزنوا ألنن كان سنو وأبشروا بالجنة السيو أرجنا التي كنتم توعدون إترنوا إكالله أرجنا من ننتبه من نيتكو الله ربنا الله إلو تيكو على المماريتي أن يامن لك من فو على المماريتي إنا تتلين وكان إمام فنجي من مماريتي نامنك على التي علىكم ملائكة لك جيو كان ساقو على سايات مولا ملائكة لك جيا كان كاي سوون دي كافايكو أرجنا البي فين سابو كمل تاريك الله من نحن نتول ملائكة لأولياءكم في الحياة الدنيا نتول مال دنيول الدنيا بلو كونو وفي الآخرة الآخرة فرن بكلا الدنيوت ونيا مجيلة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ألا لون من ديات النيولي والبتر لي الآخرة ولكم فيها ما تدعون أندون ألفت منا فنهو قلبه وسطول الجيل نيلفت تولى نيكلي جيب تولي لا نيلفت بنكينو نيوكلي فهو فين ديات مويدو إبه وسطول الجيل إما أمير البان ننتبه من نبي مو نيو تعالى ملايكو إنا كيسي وني نيام وماري كالون كو أبتا دامي جيل دياتا بولا دامي نزلا من غفور رحيم نيمو جيادو لالتي كابو منسو بلا ميانو كو كفر لا بالومو أندو بلا فالا بالوم أمنتكو كفر لا بلا فالا بالا لنتانو لجيادو لا من ينجيادو لا سيفالتي جانين كنتبو فان بسيل ومن أحسن قولا مولا كمو فنانين تتلين ممن كتنبي مولا دعا إلى الله مي مولو كلي كنا على كان وعمل براتفا مبارك صالحا كوني مالا وقال أنا تافو إنني من المسلمين انت بمسلم لكم الجنجي بيبا ni ayo ni mere koresi kende ke faba niyo gila damin ye famo gibe fo bi gela ba ako ومن أحسن قولا مولا كمو ننت نيالا كتنبي ممن مولا دعا مي مولو كلي إلى الله كان علىك مي مولو كلي كان علىك وعمل بريت كلي الله فونات بالا صالحا كوني مالا وقال إنات ينفنا فكو إنني من المسلمين أنت بمسلم ولا كنون أنفان كلون على يد علىكو ولم كو بيني ماتي براسين اللونكو ولا تستوي الحسنة ولا سيئة كوني ما ننن كو جاول تكانين نانو ولا نواتو عندك ينفو مولا نمو بكوني ما كيلا إكا فايكو كوني ما من نفاك باوكا كو جاولك هانيكو كوني ما نن كو جاول تكانين نانو كاريبكا سالي شنكر وكابيسو ولا كاريكا سون كاريكا سالي برابيكا سون سون nin alote nyato o mo sifa alote nyato wato wati inya kasi nyinya la kaminke ibeka sali barika sum kana fa ila sum na fatije sum mu ku nyima lati ifulo la takanya nano sum nin sumbali ya wala takanya nano so dinga be ku nyima kela atuo kan kana dia mo la fa bali nyen dal kasal fanan inyan dal kasal fanan barkana o nyima min be buli kana ko ku jawad ala la mo jako ولا تستوي الحسنة كوني ما نتكانيا نانو ولا سيئة أنين كوجاو أجيبا أكو إدفع واتي نيورن دروك بان بالتي هي أحسن نين من نياتا وطا نمو بكوجاو كيكا كوني ما نيورا كاندرو وطو مولا فاسك أسفنكوك أسفهمنو أندو هنيا ترى بارا نيويا لمينين أماري تيما ninga teka ku jawo da malike la ite ila joy kay mundi kunyi ma nyora kandoron ala giba kamen fa yako fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa ni olo la soto hani momin jawya benin atema ka annahu abayil malaika waliyun hamim terot min tiriya betari wa ma yulqaha barinillo dula min ka foten mote olo dula soto lano illa alladhina sabaru fomol min sabarta وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم مو بكا سوتونو فتيني افني باتيو ودا ملكا ينشفا كنو وإما ينزغنك من الشيطان نزغ شيطان سيئل من دنيا سيئل دنيا ونيا فاستعيذ بالله ستنقون ألب إنه هو السميع العليم أتلم ورلا جير لا تكون أفنى من درم إسافون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ومن آياته alsengin lonko nyimmu alal ayoluti الليل سوتو والنهار أنين تلبلو والشمس
tilo wal qamaru anin karo ñunu be mu alla tama serol ayol let altol adama dingo le fasaka ñunu kili wo kele na ñunu be la pour altol le la tasjudu lishamsi wotal nena kana sujudu tiloye ولا للقمر أننا كان سجود كروي واسجدوا لله السجود عليه الذي علم خلقهن أيدا إن كنتم إياه تعبدون نين علموا على بطلالت نين أيو كمان فوي سجود كان سجود كان سجود مي على الدافع بل سجود عليه السجود أما كافو كيف لو دوم ور كيف لو دوم ولا مفهم جيو دامتي موي سجود تامي wato nin akwai kana sujudu wala minti ko ikane famo maji fen kote ye famo giya ko nyante famo gila ala nyame fa in istakbaru bal nim moli fam waran yin ko la falladhina inda rabbika mol min famo min bi ala bulde yusabbihuna lahu bil layl ولك على توسين عند سوتو والنهار أن تلبلو ولا يسأمون أن يبكى سلايا يبكى غوما يبكى فنجبا كان درون ikafoy ko malaikolu wala barolu minti ka ala to seni andi wato niyata ala to seni ando damma do no mo ala fam so min bi ala to seni andi la e bar don na do ka foy ko ite adama dingo ila alhamdulillah kilin wala fi sam malaikolu alhamdulillah wali kilinti ni ko min ya sabi ko ka dite ka ala tentule ima ka pour do moro kam bar malaiko ka pour kono le fa wato wa min ayatihi nyim ala ayo doluti annaka tara al arda khashi'a isban koji abijarin فإذا أنزلنا عليها الماء نجيو جندي بانكو كان اهتزت وربت بانكو سما ما يساجي أفونتا إن الذي أحياها ألونكو وبانكو منسومي وكندي عندي لمهي الموتى أبي فريلو كندي عندي للي إنه على كل شيء قدير أتي ألا مقول مميبي كان نولالت إن الذين يلهدون في آياتنا مول منك كل جاروك انت على الآية اللي بإلي هادو كلي ببلندين على لا يخفون علينا إمام نونتي على لنكي جلني لون فنا أفمن يلقى في النار من مؤمن إبا فيولا دمباكونو خير ولا كير ما يتبع أمن يأتي آمنا ولا فمؤمن لا ما بنا يوم القيامة لون إسنيارم باينا القيامة لون إبو نيارم باينا القيامة لون ولا فسيحة با فينا يبيكورن تلا يفاي دمباكونو اعملوا ما شئتم من دياتات الموري وتؤلوا بارد إنه كاتو ألده بما تعملون بصير ألك من بار أمو أجلالته إن الذين كفروا بالذكر مول منه كافريات فين كنديرو لما جاءهم كبيرين أناتي كان كافريات بك كانوا نيادر فين منا لما جاءهم وإنهم كالتكوه فين كندرو عند لكتاب عزيز كتاب الميالون كتاب سمب معلوماتي نور لا معلوماتي فنان لا يأتيه الباطل كتاب كنور بالمو باترو بكنا كان تينياري فيهم يالون كيام يقول باطل فيهم يالون كتينياتا أبيكنا ين كتابه كان من بين يديه أنياتي ولا من خلفه أبيكنا يقوم لفنان تنزيل جندي فن من حكيم حميد كبوتن كيتي لابا منسو بول أنتن تلابا منسو ولا يجند ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك إذا محمد سنين لونكو إننا تكما فولي فإننا من فكيلا ريامو دولي جني بنالا إن ربك يسألون إماري لذو مغفرة وذو عقاب أليم أمو كفر لا بالتي ينكن كتد من دنتي ولفنم مؤتي ولو جعلناه قرآنا علي آية جالين آية لما يمين كانتين ولو جعلناه قرآنا أعجميا نيات رغنين القرآن وكرم فند نين كم قتلنا ممن كعرب كونتي لقالوا تندنون كلا إلى مول بافليك ديام مني بافليكو لولا فصلت آياته منياتنا إلى كتابوني الآية التي فرم فانسلن توليبا أعجمي كتابه بكلنو كم قتلنا لو عربي إتفهم عربوتي قل كلا وتفهم ليكو هو للذين آمنوا هدى قرآن ينا تكاكي كاندو التي مولي من الإيمانيات وشفاء أنجار اللام نيمفلور كاندو أنجار اللام قرآن ولا جارارو على كي كاندو تي أننا تكلا نو موي كاندو تي ميا لونكا كامين فو إبكا موي موم القرآن تكلا نو كاندو تي آياترا كامين فو إتبكا موي yo sengi mole ne bay biri wulu tal ko no beti adam tol be mo kanda mole te wodal te kun kono ibel tala te kamire be bari man tara woto ka to qur'ano ne te kanda la no niya tara kamin fo be ka moy
andun amu jarar ran walati jarar shiba fula qur'ano ka walagi jati jararo anin ni jararo jati jararo qur'ano e wolondo tale a janjandil bulonnal sitala dinkira dulal mumebe dunya dulal mumebe to ni jaro fanan dunya dulal jama ba e sita ni jaro dinkira lale bari alqur'ano la ni jaro ka kenyamin anin jati jaro ka kenyamin faram fansa bale baye anin na nin jaral dolu tema والذين لا يؤمنون مول مني علون كوي من لي مانيا القرآن ولا في آذانهم وقر اتلول بتكرنه وهو عليهم عمى القرآن بفين كنتياري تلا كارول اتلول مفين كنتيلتي القرآن ولا كارول فين كنتي ولا من بكي هني أتريب يرول لتيما شنو بكي يبتكن تكن نرون قرآن بمولي ولا نياما من بكا فهم من كفوجي نفات على إتولي فتورون ولقد آتينا موسى الكتاب أنا كتابه دي موسى على فاختلف فيه المولنا توالي كتابه ينقوته ولولا كلمة سبقت من ربك نهاية النوم إماري كما كما لما سوان ولقد آتينا موسى والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر مول مني يعلم كي ملي مانيا القرآن ولا تول بتكرن وهو عليهم عمى عندي بفين تيارين على أولئك ولهم مولت ينادون من مكان بعيد إبي كل الدين كلام يعلم كي أبي جنفر النيمولا ولقد آتينا موسى الكتاب ما كتابه دي موسى على فاختلف فيه إنات والي وكتابه من نقوته ولولا كلمة سبقت من ربك نياتر نون كما كان ولا من ساوان دلوك كبو إماري بلكات مويان كان كاتليلا من تولو كونو لقضي بينهم تدون أيكيتيو كنتو تيما وإنهم لفي شك منه مريب عندي بسيكول كوني بكير كيرين القرآن ينكوتو من عمل صالحا القرآن نمي يكون يماكي فلنفسه إسالياكي فمولي ومن أساء نمي يجاوماكي فنن فعليها إسالونك أبي مروني فمونيو لكان وما ربك يسألون إماري منك بظلام تونير لاباتي للعبيد جونلي أمانك تونير لا التفهم تونير لا با ولدو أمانك تونير لا التفهم إليه يرد علم الساعة الكيامة واتو لندو كمرون كتا على لكم وما تخرج من ثمرات من أكمامها من كفون تيردين والتكبو إفورا لكونو وما تعمل من أنثى عندهم في وفي مشول كادونو ولا تضام إلا بعلمه إبك ولو